اختي مالكي، عاودي لي مالكي، شنو واقع؟ بعد عليا راجلي، شوف حالتي كي دايره. علاش عندي؟ قلت لها مالك تعطلتي؟ قال لي مالكي تتسولي فيا؟ هادشي علاش دار ليا بحال، شوف حالتي. شوف حالتي. والله لا حشومه قسما بالله. هانتوما اصحابه، راه كلهم عندهم فيسبوك، راه كلهم اصحابه. تفضلي. شو حالتي؟ ها شوف شوف، واش هذا بنادم هذا؟ ها هذا بنادم هذا، والله حتى حشومه قسما بالله. واخا تكون ما عادش ناوي دير ليه، ما يوصلش لهذا المستوى باش يضربها بحال هكا. هي راه بنادم ماشي حيوان. شوف والله حتى بزاف زعما. مشى déclarer. والله ومشيتي déclarer تي؟ اش داروا معاك؟ بغاو كاع يدخلوه. كاع ما بغا يدخلوها. شوف مشى déclarer ات، ما بغاش يدخلوها. بغاو كاع يدخلوه. حشومه. المهم هاد السيده في مديونه، السيده مديونه. في كتسكني؟ ولا الطالب، راجلها تعدى عليها وباغا حقها، هي ما باغا والو، ودا لها بنياتها، قالت لك راه شد لها بنياتها. شادو ولادها. العظيم الا عيب. يلا ولدات. حشومه كاع. واش حشومه. وما كاينش انسانيه كاع امداد. واخا دير لي ما عرفت شنو هو، ما يوصلش لهذا المستوى هذا. نتمنى من الناس المعنيين انهم يوصلوا ال message، يوصلوا ال message ويقوموا بالواجب. السيده في مديونه. شنو سميتك؟ لبنى.